مرحبا. من زمان وأنا حاب أجرب أعمل هالفيديو. إذا عجبكم ما تنسوا تعملوا لايك. اسمي صلاح حامد، مواليد الكويت في عام 1991. عائلتي انتقلت من فلسطين المحتلة إلى الكويت في نهاية الستينات، من ثم انتقلوا للأردن بعد حرب الخليج الثانية. إلي أخوين من نفس الأب، الأخ الأكبر عايش في الولايات المتحدة الأمريكية، والأخ الأصغر عايش في الإمارات العربية المتحدة. فطفولتي كانت منعزلة شوي، ما كنت أكثر طفل شهرة في الابتدائي، لكن كان عندي صديق مقرب واحد. إذا بتتفرج، كيفك راشد؟ بعرف إلي 14 سنة مش شايفك، بس خلينا نجتمع، عزمك على كاس شاي كرك يا سيدي. المهم، في حياتي المدرسية انتقلت ما بين مدرستين بس. المدرسة الثانية كانت بعد المرحلة المتوسطة، وفيها كونت جزء كبير من اهتماماتي اللي لا أزال محافظ عليها لليوم. بدأت أستمع لموسيقى الروك والميتال، وأتابع ناروتو، وبدأت أتابع أفلام أكشن. معلومة ذات صلة، حصلت على أول جوال خاص إلي لما كان عمري 13 سنة، وأول كمبيوتر لما صار عمري 14 سنة. ومن هذيك الفترة وأنا مهووس بالتليفونات. في الثانوية بلشت أهمل في دراستي شوي، بلشت ألعب بلياردو، بلشت أدخل في دوري على مستوى النوادي الصغيرة. كنت أتردد على مقاهي الإنترنت يوميا عشان أتابع منتديات مثل منتديات عرب نوكيا، اللي كنت مشرف على فكرة فيه على قسم سوني إريكسون على ما أذكر. من قد ما كنت مولع بأجهزتهم بعرف كل شيء عن مواصفاتهم. وتحول ميولي من موسيقى الروك اند رول والميتال لموسيقى الار ام بي والهيب هوب. على فكرة هذا كله كان قبل انتشار الانترنت السريع وخدمات الستريمينج للموسيقى والفيديوهات. كان لازم تجمع مكتبتك الموسيقية من سيديات صوتية وتنزل الأغاني على انترنت سرعته 1 ميجا بايت بالثانية اللي كان طيارة. كل اللي ذكرته مسبقا بالإضافة للشلة اللي كنت جزء منها خلتني أفشل في النجاح في المدرسة. رسبت في الثانوية العامة في الأحياء والكيمياء اللي لسه بكراهم كره العمل اليوم. هذا الشيء خلاني أعيد سنة كاملة من الدراسة، لكن من البيت، يعني كنت بس بروح أحضر الاختبارات. خلال هالسنة بلشت أشتغل. أول وظيفة لإلي كانت بدوام كامل في مصنع بلاستيك. كنت مسؤول عن الإنتاج لماكينة كراسي. لما أحكي مسؤول يعني كنت جالس جنب ماكينة علشان أشيل الكرسي من تحت الماكينة وأصفطهم فوق بعض لمدة 8 ساعات ورا بعض كل يوم. لكن في النهاية بعد مرور هالسنة نجحت في الثانوية، ومباشرة تركت وظيفتي ودخلت الجامعة. ما كان عندي أي فكرة شو بدي أعمل في حياتي على المدى الطويل. اخترت تخصص محاسبة اللي حرفيا ما كان عندي أي فكرة شو طبيعة الوظيفة على أرض الواقع أصلا. ما اخترته حبا فيه، لكن معدل الثانوية العامة منعني من أي شيء كنت مهتم فيه مثل الاي تي. خلال أول فصل دراسي من الجامعة بلشت أشتغل في مؤسسة تنمية وتدريب للطلاب. بلشت أبحث عن أي نشاط بناسبني ممكن يشغلني طول وقت فراغي. أكثر شيء بكره هو الفراغ، فبدأت أشارك بتنظيم فعاليات على مستوى الجامعة وحتى على مستوى المدينة. شاركت بمسابقات رياضية، وكل همي كان أني أشغل وقتي بأي شيء إلا الدراسة. تخصص المحاسبة طلع ممل جدا لدرجة أني ما قدرت أتحمل أكمل سنة. قررت أحول لشيء ثاني، لكن للأسف معدل الثانوية العامة كان لا يزال محدد، فحولت لعلوم مالية ومصرفية. وبما أني شاطر في الرياضيات التخصص كان سهل جدا وما بيحتاج كثير من وقتي. انتقلت بعدها إلى وظيفة في شركة آي تي لها علاقة بالإشراف على المحتوى الرقمي المكتوب. كانت وظيفة قدرت أحصل عليها بسهولة وشيء كنت بقدر أسويه، لكن وجدت هذا النوع من الوظائف ممتع جدا وجو العمل كان رهيب. فبلشت أنتقل كل سنة من شركة إلى شركة وأتحول إلى المحتوى الرقمي والتسويق الإلكتروني بشكل أكبر. وكل هذا الحكي وأنا لسه بالجامعة. بعد ما تخرجت استمريت في العمل في مجال التسويق الرقمي، وللآن شهادة الجامعة لم تستعمل سوى لتعبي برواز في البيت. لكن خلال فترة الجامعة كنت مبلش أكتب مقالات على الإنترنت على مواقع مختلفة، وبعدين أنشأت مدونة اللي كنت بكتب فيها عن التقنية، الحياة الاجتماعية، ورأيي عن أفضل ألبومات الروك في التسعينات والسبعينات. كانت كوكتيل رسمي. لكن بعدين بدأت أركز أكثر على التقنية، بحكم أنه كل المشاهدات على مقالاتي كانت متركزة على المقالات التقنية. استمريت بالكتابة لمدة 2 لحد ما قدرت أوصل المدونة ل1,000,000 مشاهدة للصفحات بشكل عام طول السنتين، اللي كانت إنجاز ضخم. لكن في نفس الوقت ما كنت راضي عن سرعة نمو المدونة، فقررت أعمل شيء جديد اللي هو كان قناة يوتيوب. صورت أول فيديو على طاولة المطبخ بجهاز جالكسي نوت 2. بعدين رقيت الكاميرا لجالكسي S4 زوم على أساس أنه نحسن الجودة. كنت بستخدم المايك تاع السماعة اللي بيجي مع الجهاز، وما كنت بعرف شو يعني مونتاج أصلا.
شوي شوي كنت أتحسن، لكن الفرق الكبير إجا لما تخرجت من الجامعة. بهاي المناسبة والدي أهداني مبلغ كافي كدفعة أولى لسيارة، لكن ما كنت بحاجة ماسة لسيارة في هذاك الوقت، فاتخذت القرار اللي غير مجرى حياتي بشكل عملاق جدا لليوم. قررت أستثمر هذا المبلغ في هوايتي جديدة، وصرفت المبلغ كامل على كاميرا فيديو مع شوية عدة ومكتب جديد. سكرت القناة اللي كنت بصور فيديوهاتها بالجوال، وقررت أبلش من أول وجديد على صفحة بيضاء. خلال هاي الفترة كنت لسه موظف في شركة IT، وعندي دوام من الصبح للمساء، فكانت الفترة الوحيدة اللي ممكن أصور فيها هي ما بعد ما أروح من الدوام. كنت أنام يدوب 4 ساعات باليوم، لأني كنت بشتغل 9 ساعات وساعتين ل3 ساعات مواصلات، وساعة بعد ما تروح لما تتعشى وتصحصح من الغيبوبة تاعت عودة الدوام. فكنت بصر على أني أعمل 2 إلى 3 كل أسبوع، مش مهم عن شو، مش مهم كيف، المهم أني كل أسبوع أنشر فيديوهات في نفس الموعد. القناة كبرت من 0 إلى 30 ألف مشترك في 6 أشهر. بدأت أخذ الموضوع بجدية أكثر، وبدأت تكون عندي فكرة للتحول لإنتاج المحتوى بشكل رسمي بدل الوظيفة. أخذني الموضوع 2 سنين من النوم 4 ساعات يوميا والعمل على قناتي بالإضافة للوظيفة، لحد ما وصلت لحد الانهيار نفسيا وجسديا. ما كنت قادر استحمل انه اجازتي السنوية في الشغل كنت اخذها علشان وظيفتي الثانية. ايام الجمعة والسبت ما كانوا اجازة لإلي لاني كنت اصور فيهم، وحرفيا كنت شغال 18 ساعة باليوم طول السنة، ما كنت اعطل. ففي نهاية 2016 اتخذت قرار باني اترك وظيفتي واركز على حلمي، الامر اللي بوصلنا لليوم. بفضل الله علي وثم رضا والدتي ووالدي اعمل في مجال الان يمكنني من مشاركة رأيي معك، أتفاعل مع يوتيوبرز بتابعهم من سنين وسنين وأكون صداقات معهم، أقابل مدراء شركات مثل جوجل وسانهايزر وغيرهم، أستكشف العالم بلد بلد من الصين لسويسرا لأمريكا، وأتعلم أشياء جديدة وأتعرف على ناس جداد، وأكون من أوائل البشر اللي بيستعملوا أحدث وأجدد التقنيات، الأمر اللي ما كنت بحلم إني أجربه قبل 10 سنين. وكل هذا بشكر لإلكم، مشاهداتكم، تعليقاتكم، تفاعلكم خلاني أقدر أؤمن إنه عندي القدرة على إني أنجز اللي أنجزته. بعرف إني ما بعبر عن شكري لكم بشكل كافي، بس حقيقة كلمة شكرا لا تعبر عن امتناني لكم على كل شيء. هذه الطاقة الإيجابية هي دافعي الرئيسي اللي مخليني مستمر وبدفعني إلى إني أنجز كمان. شكرا لكم.